السلام عليكم خاوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. دخلنا البيتزيريا مع من؟ مع خونا اسلام، ورسلتها كنت تجيب لنا الموني وشفت شو كاش ما ناكلو، الحاجة اللي عجبتك ناكلوه. تبعوا مع اسلام، اسلام خاطر الفرنسي يا خاوتي كاع عادكم ما تضحكوا مع اسلام، تبعوا معنا هاو جاي. هيا غير راه غير فرونسي كيش بالعربية. شفت شنو ناكلو اسلام؟ مش عارف هذه شوربة شي هذا مش شوربة، لا روينه ولا روا شي رويال روينه زيدش رويال. والله ما نعرف نقرا فرونسي، مش فرونسي يعطيها قتله اسلام. كيش بالعربية تشقوا بينا هادو كاع كيما كيش بري طوميط عندهم هنا. لا بيتزيريا، شو كاش بيتزيريا والله اقرا هاي وين سبيسيال، هاي وين شاورما، راهي كاينه بيتزا هذه اجي شي، هذه CHEF شي كسموها ها CHEF chef زيد شيف. ايوا صح صح صح. هاي كاع هذه محمد ولا هاي napolitaine، هذه مليحة هذه شي نابولي royale روينه نقول والله بعد خارج كاع طورنا. بصحتك اسلام. سلمك خويا. وشحال دير هذا؟ ها شحال؟ 60000 هذه. 60000 هذه 60000. 60000 كون شريتي كيلو بطاطا عدس تاع خبيه هذه وحدي انا. لا رغبتها 60000 رغبتها ما تديكش والله sérieux. هذه 60000 كاين اكثر، كاين اللي وحده كيما هكا ب 200000 عادي. ما ناكلش خويا. علاه؟ نطيق ديالو والله صحيح تبرد. لا هكا صحيح خويا 60000 تاع خويا نشري كيلو بطاطا ولا حاجة على روحي. 6 كيلو بطاطا يرجع لك الصرف. فرينه وشوية بيجي هكا والله يا خوتي يا بني هذا اسلام دي امني ما تقعدش مع اليس كاع، ما يعطيكش دير محتوى مش تاع ضحك مع اسلام. ادعونا ربي خوتي ومرحبا بكم، تحياتنا لكم كامل.